يحلق سرب من طيور الفلامينغو فوق جزيرة السعديات، فيلوح له مكان متوار بين الخضرة والماء. بعيداً عن ضجيج شوارع المدينة يتجسد هدوء الطبيعة، فتنجذب إليه الطيور الفضولية بحثاً عن دار ملؤها الصفاء. هنا تتكشف ملامح مجتمع جديد تحت أجنحة الضياء، وتنشر البهجة في الأجواء، بينما يتشارك الناس بيئتهم مع كل كائن حي في طبيعتهم. يتبع طائر الفلامينغو شغفه، يدهشه مكان لا يعرفه لكنه يألفه بإحساسه ونقائه. يعيش في كنفه على طبيعته ويجد فيه نفسه وعائلته، ويشعر من صميم قلبه أنه الآن في داره.